جوهرة اف ام. الدنيا وما فيها. أرى أي شيء من الصحة في هذه الادعاءات. لا أرى ما يعني قد يبرر مثل الادعاءات. لا إملاءات في أي يعني ما فسر لي ما هي الإملاءات هذه. يتحدثون عن إملاءات في الإصلاحات الاقتصادية، إملاءات في الإصلاحات الأمنية. لا الإصلاحات الاقتصادية صحيح أن المانحين خصوصا المانحين المتعددين الأطراف مثل الصندوق النقد الدولي والبنك الدولي طبعا ينتظرون إصلاحات اقتصادية، هذا شيء معروف. وهذه من ظروف عملهم، يعني يشترطون حتى يعطوك أموال. التونسيين أنفسهم ينتظر، يعني رجال الأعمال والجهات الأعمال التونسية هي تنتظر الإصلاحات، ليست إملاءات. هي يعني طبعا شيء متفق عليه بالنسبة المساعدات الدولية خصوصا من البنك الدولي والصندوق الدولي. طيب دعنا نتحدث عن السفير أيضا في مسألة أخرى يتناولها الرأي العام والمحللين بالأساس. يقولون أن الاتحاد الأوروبي وفرنسا الأقرب كالعادة إلى تونس أنها نعم تتحدث في وسائل إعلامها أنها علاقاتها جيدة بتونس، أنها صديقة لتونس، أنها تريد إنجاح، ولكن ماذا قدمتم فعليا إلى جانب الحديث والكلام؟ هل هناك مساعدات فعلية رسمية قدمتها إلى تونس حتى تنجحوا مسارها الديمقراطي؟ الأرقام يعني واضحة. أولا أرجع إلى سنة 2013 لما زار السيد فرانسوا أولاند رئيس الجمهورية تونس في شهر يوليو 2013، وأعلن أن فرنسا يعني قررت أن تمنح لتونس نص مليار يورو يعني قروض لمشاريع في مجال السكة الحديدية، مشاريع تنموية مختلفة، المواني كذا. وفي الفترة الأخيرة في شهر جانفي الماضي لما يعني السيد حبيب السيد زار فرنسا، الرئيس فرانسوا أولاند أعلن خطة دعم فرنسية استثنائية لتونس بقيمة مليار يورو لفترة 5 سنوات لمكرسة، يعني هذه الخطة ستكون مكرسة لتنمية المشاريع أقول محرومة ولكن التي تحتاج أكثر إلى مساعدات خصوصا فيما يخص تشغيلية الامبلويابيليتي تاع الشبان. والوكالة الفرنسية للتنمية التي ذكرتها فيما يخص المشروع تأهيل المدن المدينة القديمة، الوكالة الفرنسية للتنمية وهي بنك تنمية فرنسية تعمل في تونس منذ سنوات، والحجم السنوي للقروض للوكالة كانت سنويا تقريبا إلى سنة 2014 كانت تقريبا 120 مليون يورو سنويا قروض، ومنذ سنة 14 و15 ضعفنا يعني زدنا الدعم المالي للوكالة إلى تونس، واليوم يبلغ 220 مليون يورو سنويا. وكل هذه القروض يعني مكرسة لتطوير المناطق، تطوير التشغيل، مشاريع المياه، مشاريع يعني تأهيل المدن، وكل هذا يعني يهدف إلى تحسين وضع السكان في المناطق. طيب سعادة السفير، نقطة ربما استفهام يطرحها الرأي العام بالأساس اليوم هو لماذا كل هذا الاهتمام من فرنسا حتى تنجح التجربة التونسية؟ نعم الاتحاد الأوروبي كله يبشر بأن تونس هي دولة ديمقراطية قادمة على مهل، ولكن فرنسا بالأساس هي التي تحاول أن تقنع الجميع بأن تونس نجحت في ثورة الربيع العربي أمام فشل باقي التجارب. نعم. لماذا كل هذا الاهتمام بتونس؟ ومثال، ويجب أن يعني ندعم هذا المثال، مثال النجاح، المسار الانتقالي، مسار الديمقراطي. وفرنسا يعني أكثر اهتماما من آخرين لأن فرنسا أقرب من الآخرين. ثم يعني جالية تونسية تفوق 700 ألف نسمة في تونس، و
يعني روابط قرابة وروابط أخوة بين البلدين يعني متوفرة وعديدة، وعدد الفرنسيين في تونس يبلغ 30,000 نسمة، طبعا ثلثين توانسة الأصل، ولكن يعني كل هذا يدل على أن فرنسا وفرنسا روابط وطيدة وقريبة جدا. في إطار الحرب على الإرهاب، التعاطي والتعاون بين الدولتين فرنسا وتونس، وأنت تحدثت عن خبرة سابقة لفرنسا في مكافحة الإرهاب، بماذا مدت فرنسا تونس وخاصة على مستوى الاستشراف؟ وأنت تعلم من يملك المعلومة هو صاحب السيد وصاحب الحرب وقد يربحها. نعم، بعد زيارة الوزير الدفاع الفرنسي في شهر أكتوبر الماضي قررنا يعني تعزيز الدعم المالي لتعزيز التعاون العسكري مع تونس، والميزانية يعني ضعفنا ب4 مرات، يعني السنتين 15 و 16 الدعم كان سابقا ب2 يورو ونص، 2.5 مليون يورو سنويا. اليوم زدنا إلى 10 مليون يورو سنويا، يعني 20 مليون يورو لسنتين. بأي شكل؟ يعني هذا التمويل مكرس طبعا إعطاء بعض أولا تكوين القوات الخاصة التونسية، وطبعا إعطاء بعض معدات والتجهيزات، تجهيزات السلامة، وأيضا يعني نركز على ضرورة توثيق العلاقات فيما يخص طبعا الاستعلامات، لأن كما قلت الاستعلامات هي وسيلة ثمينة لمحاربة الإرهاب. والتعاطي اليوم بين تونس وفرنسا في هذا المجال متقدم إلى درجة متقدم، يعني تنجم تفهم أن لا أستطيع أن أعطي تفاصيل على الشاشة على أكيد. الميكروفون. تفاصيل أمنية لا تخدم صالح الدولتين. سعادة السفير، هل تراقب فرنسا أين تذهب الأموال وهذه المساعدات والهبات والقروض؟ هل تذهب في طريقها الحقيقي، وخاصة أن تونس تعيش في فترة انتقالية ينخرها الفساد نوعا ما؟ هل تراقبون أموال؟ طبعا نحن نتابع النقاش في تونس فيما يخص طبعا محاربة الفساد. أنا زرت الوزير السيد كمال عيادي مؤخرا والنواب المعنيين بهذا الملف، وطبعا يعني نثق بالسلطات التونسية التي يعني صار انتخابها ديمقراطيا يعني تسيير الأمور بأفضل طريقة ممكن. جوهرة FM الدنيا وما فيها.